quatrième. كيفاش فات تعدى؟ السباق الحمد لله كما يقول لك بالنسبة لي كان صعيب، والحمد لله ما تقلقش كما نقول لك. la semaine اللي فاتت راني جيت مع في ولاية معسكر، وكانوا مشاركة الافارقة كما يقول لك 14 étrangers، والحمد لله تحصلت بيناتهم كما يقول لك، تحصلت على المرتبة الرابعة. وهذا كما يقول لك ان شاء الله هذا تحت ان شاء الله كاش بطوله العالم ان شاء الله القادمة ان شاء الله. واش صعيب في ال parcours هذا؟ parcours كما يقول لك متعود عليه انا، هذا ال parcours هذا نفست به مرتين في الطبعة، والحمد لله كما يقول لك بالنسبة لي كان كما يقول لك كان صعيب، خاطر معايا بعض العدائين. وغادي ان شاء الله باذن الله انا عندي مشاركة ان شاء الله في مدينة ميلا، هذا علاش دخلت كما يقول لك الحمد لله. مبروك عليك. قول لي Thank you.